إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة حق وصدق أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفوته من خلقه وأمينه على وحيه وأشرف من وطئ الحصى بنعله، صلى الله وسلم عليه وعلى أهل بيته وصحابته وزوجاته وأمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى وسلم عليه الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله جل وعلا حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا جميعا أن الله جل وعلا لم يخلقنا عبثا ولن يتركنا سدى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وإنما خلقنا لحكمة بالغة، خلقنا وسنرجع إليه، وشرع لنا الدين وسنحاسب عليه، فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. هذا الدين الذي يقع عليه السؤال والجواب، هذا الدين الذي لا يقبل الله دينا سواه، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين، يقوم على أساسين اثنين. اسمع أيها المسلم، الأساس الأول تعظيم الله جل وعلا، الأساس الثاني الإحسان إلى خلق الله. فإن أتيت بهذين كنت مسلما حقا. تعظيم الله عز وجل يكون أساسا بتوحيده، أما الذي أشرك معه غيره فما قدر الله حق قدره، كما قال عز من قائل: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات هذه الأجرام العظيمة، يقول مطويات بيمينه، وأشار عليه السلام إلى يمينه. المخلوقات العظيمة يطويها الله بيمينه، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ومع ذلك تجد من يشرك مع الله عز وجل هذا الخالق العظيم. فالله سبحانه واحد في أفعاله. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق، وماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم، الله يحاور هؤلاء، قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق، فمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع
أما لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. انتبه أيها المسلم، لو جئت الله جل وعلا بذنوب بلغت السماء لكن جئته لا تشرك به شيئا فأبشر خيرا. يقول صلى الله وسلم عليه في الحديث الصحيح قال الله يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم جئتني لا تشرك بي شيئا غفرت لك ولا أبالي. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. في موضع آخر ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. لا تدعو مع الله غيره، لا تستغيث بغيره. نحن نسمع ونرى من يأتي إلى ضريح فلان سيد فلان يدعوه من دون الله. قال الله جل وعلا يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له بل وإن يسلبهم الذباب هذا لو وقف على ما لك وأخذ منه شيئا وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. هذا المقبور الميت مسكين لو نفع ينفع نفسه ينفعك أنت. تجي إلى القبر وتدعوه من دون الله، تجي إلى الميت ولا تدري حاله وتدعوه من دون الله عز وجل، نعوذ بالله. فتعظيم الله عز وجل أولا يكون بتوحيده، ثانيا يكون بتعظيم شريعته، تعظيم أمره ونهيه. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. قال الله جل وعلا ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. سبب نزول هذه الآية أن النبي عليه الصلاة والسلام جاء إلى زينب بنت جحش، وزينب هذه من سادات العرب جدها عبد المطلب. قال يا زينب أزوجك ما رأيك في زيد بن حارثة. من هو زيد؟ زيد بن حارثة هذا مولى عبد النبي صلى الله عليه وسلم أنعم عليه بالحرية. فجعلت زينب تجادل النبي عليه الصلاة والسلام، تبادله الحديث، كانها تقول يعني ما وجدت إلا زيد بن حارثة. فما زال الحديث بينهما حتى نزلت الآية وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. لما نزلت الآية وانتبه شوف سرعة الاستجابة، قالت يا رسول الله، ما قالت إن الله عانى غيري أراد غيري، لا، سمعت الآية قامت مباشرة وجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله جئتني بزيد بن حارثة؟ قال نعم. قالت أترضاه لي؟ قال نعم. قالت رضيت ما رضي الله لي ورسوله. ومثل ذلك أبو بكر سيد هذه الأمة بعد نبيها عليه السلام كما في الصحيح. أبو بكر كان رجلا محسنا فكان ينفق على ضعفاء المسلمين، وكان من أولئك ابن خالة له مصطح ابن أثاثة. مرت الأيام وجاءت الأيام وحدثت قصة الإفك، تكلم الناس في ابنته عائشة نالوها بحديثهم، وكان من الذين تداولوا الحديث مصطح. فقال أبو بكر والله لن أنفق على مصطح، أنا أحسن إليه وهو يسيء إليه، والله لن أنفق على مصطح.
فإذا به يسمع أن آية نزلت وهي قول الله عز وجل: ولا يأتلي أولو الفضل منكم، يعني أهل الخير وأهل المال، لا تمنعوا، ولا يأتلي أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. لما سمعها أبو بكر جاء مسرعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله، بعد أن كان قد أقسم أنه لن ينفق، ردها إلى مصلح النفقة، قال: بلى وربي أحب أن يغفر الله لي. انتبهتم سرعة الاستجابة. عمر في مقر الحكم يدخل عليه عيينة بن حصن، وهو عمر الخليفة في مقر الحكم. تعرفون أن الحكم له مهابته، لذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج يهين سلطان الله أهانه الله. عمر في مقر الحكم يدخل عليه عيينة يقول له من بعيد: إيه يا ابن الخطاب؟ لم يسميه باسمه ولا بلقبه الذي شرفه الله به أمير المؤمنين. قال: إيه يا ابن الخطاب، والله ما أعطيت الجزل ولا حكمت بالعدل. يعني يسبه وهو في مقر الحكم. فقام عمر مغضبا. كان من جلسائه، شوف الرجل الصالح لما يتخذ جلساء صالحين يا شباب يا اخوان، انتبهوا للجلساء. قال له الحر بن قيس رحمه الله، قال: يا أمير المؤمنين، قمت أما سمعت الله يقول: خذ العفو وأمر بالعرف وأعلم عن الجاهلين، والله إن هذا لمن الجاهلين. يقول ابن عباس، والحديث في صحيح البخاري، يقول ابن عباس: وكان عمر وقافا عند كتاب الله، بس سمع الآية جلس، مع أنه لو أراد لفعل، لكن الله قال: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فجلس عمر رضي الله عنه وأرضاه. هذا هو المسلم، هذا هو الأساس الأول الذي يقوم عليه دينك أيها المسلم، تعظيم الله عز وجل، يكون أساسا بتوحيده، وثانيا بتعظيم أمره ونهيه، بتعظيم شريعته. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الهدي والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. استغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أهل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الأساس الثاني الإحسان إلى خلق الله، بذل المعونة، بذل المعروف، تفريج كربة، تنفيس هم عن مسلم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. مقام الإحسان إلى الناس، وهذا دأب عرف الصالحون قدره، فكان هذا دأبهم. يوسف الكريم صلى الله وسلم عليه يدخل عليه إخوته الذين أساءوا إليه إساءة عظيمة، فعلوا به ما تعلمون، فيدخلون عليه وهو من هو؟ قال الله جل وعلا: فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ثم قال الله: فجهزهم بجهازهم، لم يبخس ولم ينتقم بنفسه. بعد ذلك عرفوا، قال: وإنك لأنت يوسف؟ قال: أنا يوسف، نعم، وهذا أخي.
ثم قالوا له تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. ماذا قال؟ قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. شوف من أدبه مع إخوته، قال إن الشيطان نزغ بيني وبين إخوتي، ولم يدخله صغير، لكن احتراما لإخوته ما أراد أن ينسب الأمر لهم، وإنما جعله مشتركا بينهم. موسى عليه السلام ورد على ماء مدين فوجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهما امرأتين ضعيفات ما يستطعن أن يسقينا ومعهم مواشيهم، فما كان منه عليه السلام إلا أن جاء ورفع الحجارة عن البئر وسقى لهما. سيد من تقدم ومن تأخر محمد صلى الله عليه وسلم عليه، ينزل عليه جبريل وهو في غار حراء، خلا ما معه أحد، فارتعدت فرائسه وارتجف. تعرفون أنه رأى مخلوقا لم يرى مثله، جبريل 600 جناح، الجناح الواحد يغطي به الأفق، مخلوق لم يرى مثله. فكاد يقول عليه السلام فكدت أن أطيش وأرمي بنفسي من أعلى الجبل، شيء مخلوق عظيم جدا وهو لم يكن يعلم من قبل به. فرآه على هيئته، فجاء إلى زوجته خديجة المرأة العاقلة، قال يا عائشة، ورأته يرتعد، قال ما بك؟ قال حل بي كذا وكذا، كدت أن أهلك. قالت لا مثلك يهلك لا. قالت كلا والله لا يخزيك الله أبدا. ليش؟ إنك لتصل الرحم. انتبهوا، شوف المعروف، إنك لتصل الرحم وتقري الضيف وتعين على نوائب الدهر وتحمل الكل، تعين الفقراء وتعين على نوائب الدهر وتقري الضيف وتحسن إلى الناس، مثلك لا تخشى على نفسك. انتبهتم؟ وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ روى مسلم في صحيحه أنه عليه الصلاة والسلام قال من نفس عن مسلم كربة نفس الله عنه كربة من كرب الدنيا والآخرة، ومن يسر على محسن في الدنيا يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما في الدنيا ستره الله يوما في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. فاللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئة الأخلاق، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. هذا الدين كما علمتم قائم على هاتين الركيزتين. إن أردت أن يستقيم حالك ويستقيم دينك فانتبه لها. أولا تعظيم الله جل وعلا، ثانيا الإحسان إلى خلق الله. اللهم اصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا سميع الدعاء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وول علينا خيارنا بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصرك واخذل من خذل المسلمين بمنك وكرمك وعزك وجبروتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مقبول بنصره.